متابعي مدونة الأرباح، اليوم أقدم لكم هذه الكيبورد الاحترافية التي يمكن استعمالها لكل عشاق الجيمنج. كيبورد احترافي بأتم معنى الكلمة مع ألوان رائعة. ستتمكنون إن شاء الله من مشاهدتها ومن اكتشافها معنا في مدونة الأرباح. والأهم والأروع أنها أرخص يعني كيبورد احترافي ممكن أن تجدها في السوق. تمكنت من شرائها طبعا من موقع جيربيست. تابعوني. الآن سأقوم معكم بتجربة ألوان الكيبورد لتروا جمالها. لاحظوا معي، رائع جدا. هنا مع F2 كي تكون الزرار جيمنج كما تلاحظون. هنا أيضا مع F3، في F4 أيضا تغير. نعم، لاحظوا هذه رائعة جدا، جميلة جدا. هناك زر بزر، لاحظوا هذه أيضا. فيها عديد الأوبشن التي تستطيعون استعمالها لإضاءة وإطفاء هذه الكيبورد. لاحظوا معي، جميلة جدا. كيبورد احترافي بأتم معنى الكلمة. ولا تنسوا إن شاء الله شرائها، تجدون رابط شراء أسفل الفيديو. وكل مهتم بالحصول على كوبون لتخفيض أو غيره يمكن أن يترك لي تعليق.
بالنسبة للإخوة من تونس الذين لا يمتلكون باي بال أو طريقة للشراء، يمكنهم الاتصال بي عبر الإيميل، وسنجد طريقة إن شاء الله لتمكينهم من شراء هذه الكيبورد. إذا هذا هو درسنا لهذا اليوم، أتمنى أن ننال إعجابكم، ولا تنسوا الاشتراك في مدونتنا. شكرا لكم.